كجوال هي الرائدة في قسم الفعاليات. بنحب احنا دائما نشارك ابناء شعبنا الفلسطيني بجميع فعالياته، سواء كاس عالم، سواء مناسبات تراثيه، اي من هاي الاشياء. احنا اليوم متواجدين في طول كرم عم نبث مباراة فرنسا وبلجيكا. احنا برضه متواجدين في كمان منطقة جنين ومنطقة أريحا، برضه نفس ال event هذا، نفس هاي الفعالية. احنا دائما بنحاول قدر الامكان نتوسع على جميع، نوصل لاكبر قدر من ابناء الشعب الفلسطيني ونشاركهم هاي الفعاليات.